دي مزيان لان حتى حد ما كيعرفك. Tu as couché avec lui, c'est ça? Exactement. La première fois, deuxième fois? C'était la première fois et la dernière fois. دابا تلاقيتي بواحد من تيندر النهار الاول مشيتي معاه للدار ونعستي معاه Oui, بخاطرك ولا il t'a violé؟ il m'a violée. عافاك سؤال، دابا تلاقيتي بها النهار الاول مشيتي معاه للدار ما كتعرفيهش؟ Oui. عافاك منين جبتي، بغيت غير نفهم شويه، منين جبتي هاد لو كوراج انك تلاقيتي به في الزنقه ومشيتي معاه للدار؟ منين جبتي هاد لو كوراج؟ كيفاش خممتي؟ شرحي لي. Je ne suis pas en train de te blâmer, je veux juste comprendre. Je te blâme pas حيت tu es une victime. ولكن انا بغيت غير نفهم لي سيركونستانس. انت كنتي بلاتي انت كنتي C'était في لا ميزون ديالي. دونك انت اللي دخلتي عندك للدار. Oui. دونك انت ا 22 كنتي ديجا طالقه رجلك الشوارع ياك، يعني ديجا كتخرجي كتسهري كتنشطي ياك. Oui. دونك جاتك عادي انك كتعرضي على شي حد عندك للدار Oui. من تيندر لو بروميير سوا. علاش كتقول لك سي ان بوتي بروبليم؟ En fait, c'est un grand problème pour moi de 1 et de 2. هادشي ولا كيأثر على حتى في لي ريلاسيون ديالي. ولكن هادشي اللي وقع راه خطير. هو ما ساكنش في كازا، ساكن في محمدية. على ما قال بلاتي، على ما قال peut-être que c'est pas على vrai. ما قال. peut-être qu'il est pas de محمدية qu'il est juste à côté de chez toi ولا peut-être في مراكش. ايوا وتلاقيت معاه سيتي ان جور دو روبو ديالي بيسكو انا كنت خدامه داك النهار. وقال لي فين نمشيو، مشينا لواحد